مساء الخير حبايبي، جمعة مباركة على الجميع إن شاء الله، بخير وعافية وبصحة وبركة يا رب، الله يحفظ الجميع إن شاء الله. حبيت اليوم أطبخ هاي القيمة، شوية كان لحم العجل عندي كبير مبين بالعمر، تبلته وصار له أكثر من ساعة على النار، حسيته هسه استوى. راح أضيف باقي المكونات وياه. مرة سويته بالفرن، هسه حابة أسويه على الطباخ وبعدين أدخله بالجهاز الهوائي يحومر أكثر غادي، ونشوف الطريقة كلها كاملة إن شاء الله. ضفت له ملح وفلفل أحمر، فلفل أسود، المتبلات، ثوم هرست له، وبالأخير ضفت له الملح وفلفل أسود همين وشوية حامض. حضيف له طماطمتين همين. هنا من محضرت له الباذنجان والشجر، بس ملحته وقاعدة يبسه وراح أقليه، أخليه حومر وبعدين أضيفه فوقه. أحب الباذنجان يحومر زين على مود ياخذ الشكل حلو.